الصيف السنة دي حر جدا، ومش عارف أنام أو أقعد في المكتب. مش عارف أشتغل. إحنا في كشك للتكييف والتجارة. وفرنا لك أسعار وعروض مميزة وأسعار منافسة للجميع. وكمان وفرنا خدمة ما بعد البيع مع كشك للتكييف والتجارة. مش بس كده، كمان عندنا فنيين للصيانة على أعلى مستوى وأسرع خدمة صيانة في مصر. مع كشك انسى حر الصيف.